سلام سلام بنوناتي، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير وبصحة جيدة يا رب العالمين. قبل ما نبداو لا فيديو تاعنا دائما وابدا نصلوا على حبيبنا المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام. فيديو تاع اليوم اللي راح يكون محفز ومميز جدا، فيديوهات تحضيرات قبل رمضان كما تعرفوا معايا خطوة بخطوة، فيديوهات يعني عفوية وفيها كل التفاصيل تاعي في داري تاع الكرة. كما نعرفوا انا ديجا كريت جديدة وداري يعني في حالة لا يرثى لها، راكو تعرفوا حالة تاع الكرة يعني ما حاش تكون مخدومة كما راكي حبتها نتيا اسو بوسو يعني 100%. المهم نتوما قولوا لي اسكو بديتوا التحضيرات ولا مازال، خلوا لي في التعليقات اي حاجه محفزه ليا، بالك انا نكون مازال ما درتهاش. شوفوا دائما يا البنات انا دائما الحوايج شوفوا يتراكموا لي غير شويه تلقاوني نوض نغسلهم، مع العلم انه انا ما عنديش ماشينه يعني ان شاء الله ربي يرزقني ويرزق جميع وحده ما عندهاش، نوض نغسلهم بيدي. وخاصه اذا دخل عليا رمضان ما رانيش رايحه نخلي حتى حاجه، راكو تعرفوا رمضان راح يبدا غير بالطياب والقران والتراويح الى اخره. شفت الحاله صحات غير شويه نتغسلتهم. كما تعرفوا هاد اليامات راهي الشتا راهي دايره حاله يعني الله يبارك، راهي تصب خيرات هاد العام، صبت بالبزاف يعني ولك الحمد يا رب العالمين. يعني الحاله كانت صحيه دونك بروفيتيت الوقت ولوكازيون نتغسلتهم. شوفوا بناتي يعني نصيحة من عندي، يعني ماشي نتوما غير الدار هي اللي ترتاح وتحسوها مليحة ونقية، يعني نتوما نفسيا راكو رايحين تريحوا، راكو رايحين ترتاحوا في بالكم. هنا البنات بعد ما يعني غسلت كامل القش تاعي والحوايج، نوض كيما قلت لكم في الدار تاع الكريم تقدري ديري والو. كان الزوج هنا صبغ لي في الدوش، يعني بديت صبغت الكوزينه، صبغت الدوش، الكولوار صغير. دونك هنايا كان مازال ما كملتش صبغت الكولوار، مازال وراح نصور لكم صور يعني فيديوهات الجايين كيفاش صبغت الكولوار والصالو. دونك هنايا ما حبيتش نقشر هذيك الارضيه، قلت يعني حتى نكمل نصبغ كلش ونوض نقي على وجهي، ما نبقاش اشاك فوا نحك الارضيه. مع العلم يا البنات انا عندي ظهري وسطي، يعني وسطي كارثه، ظهري ما نحكي لكمش، يعني من نهار ولدت بولادي هادو ظهري ما لقيتش حل ابدا. دونك كنت غير نسيق، اذا غسلت الحوايج نوض نسيق، نغسل مع نرمي الماء، المهم نسيق دنيتي، المهم تقدري تمشي فيها ماشي مسخه وماشي مغبره والى اخره. عندك صبيغه هذا مكان. دونك وكنت تاني ركبت هذاك لافابو، قلت لكم باللي ما كان والو في الدوش، لا لافابو لا والو، يعني كان الزوج اشاك فوا يخدم لنا حاجه. ركبت هذاك لافابو مازال ما درتلوش تيو من تحت. المهم رانا بشويه يعني كما يقولوا راهي تقدي خير من والو. دونك هنا رحت نغسل الباب كما راكو تشوفوا الباب تاع لادوش، وهنايا كنت نغسلها بيدي مي ما تقنعتش، يعني بالحبيله هكا ما تقنعتش. دونك دورتها البالي كنت نحك هكا مليح ونطلع حتى للفوق وللتحت. دوك تشوفوا معايا، شوفوا يعني رمضان ما راش غير يعني غير صيام واكل فقط. رمضان يعني راه تنظيم لحياتنا، ترتيب البيت، ترتيب الوقت، ترتيب نفوسنا، يعني نهيئ روحنا، ماشي غير راه كما يقولوا اكل وصيام وشرب الى اخره. وانتم بنوناتي قولوا لي يعني واش ديروا باش تحضروا رمضان، باش تجهزوا، وشنو هما الاشياء اللي تديروها قبل رمضان؟ يعني تختلف من ولايه لولايه، لسكن لسكن، البيت البيت، يعني كل واحد كيفاش يشوف رمضان قادم، يعني كل واحد كيفاش يوجد له يجهز له. يعني اكيد ما نهضروش على حسب من ناحيه الماديه يعني واش تشري واش، مي نهضروا من ناحيه النفوس، يعني في البيت كل بيت كيفاش يوجد كيفاش يجهز نفسه رمضان. يعني حبيت نعرف منكم، حبينا يعني نشاركوا بعضنا كامل في التعليقات، كل واحد وش يدير، اشياء اللي يخليها رمضان واللي بالك يديرها قبل رمضان، وكاين لي اشياء ما يديرلهاش حتى اهميه، يعني يقول عادي جدا، يعني ما يمسها ما يدير حتى حاجه، تشوفها يعني يشوفها عادي جدا، ما يدخل رمضان ما يخدمها ما والو. يعني نتوما ديروا لنا افكار، ممكن اشياء احنا ما راناش نديروها نقولوا بالك صح، نوني نشوف انا تعليق نقول وي على ما نديرش هكذا كما قالت السيده. يعني خلونا في التعليقات كامل الاشياء اللي ديروها نتوما قبل رمضان. دونك كما شفتوا حكيت هذيك الباب تاع لادوش كامل وسيقت هنايا بديت نسيق الارضيه، وولادي تاني شوفوا واحد يدي من واحد يجيب من، دونك ما فرات الماء يروح منا، ما فرات يروح منا، ما خلاونيش نخدم شغلي. واحد حكم لي البالي واحد حكم لي الفروطوار وما بغاوش لين يحلهولي ويبدا يعيط. ما خيتي وكي كملوا سيقوا معايا كامل الارضيه،
حاوزتهم لا شامبر شالت لهم تيلي، قلت لهم مايا طيروا عليا خلوني ندير لا فينيسيون. يعني كما كنت تشوفوا هنا البنات، شوفوا الكولوار كيفاش راه مازال ما صبغتوش. يعني الناس اللي كانوا ساكنين فيه من قبل كي دخلت انا لقيتهم هكا. حتى الباب البنات وبدلتها الباب وما كانتش عجبتني، كانت كارثه. دونك بعد ما نصبغ الحاله اكيد راح نصور لكم وهي مزيان نقيلو كان يبقى. شوفوا تسيقوا برك تبان دنيتكم هاكو الارض، شوفوها كيفاش راهي الضوء ضارب فيها. ادوها من عندي يا بنوناتي. البيت النظيف يدير الراحة النفسية، يخرجك من الكآبة، يخرجك من الغم. انا منين داك شوفوا يعني نغير برك السرير تاع الشمبرة تاعي، نبدل له بلاصة، نسيق في بلاصتها، نبدل غير الشهرة، نريدو تاع الطاقة، نحس بواحد الراحة. يعني نوضوا نفضوا، خملوا سيقوا، خلوا دنيتكم دايما نقياركم رايحين تخرجوا من هذاك تحسوا بواحد الفرحه، بواحد السرور. لما مو راكم فهمتوني. يعني جربوا انكم تنظفوا جزء صغير يعني من البيت كل يوم نظفوا جزء صغير. يا لو كان تشوفوا تجبدوا الطابله تنفضوا تحتها وتعاودوا ترجعوها، غدوه من ذاك تجبدوا ما باليش انا وشنو وتنظفوا. كل يوم حاجه صغيره عفوا، راكو رايحين تشوفوا فرق كبير حتى يدخل عليكم الشهر الفضيل بالنقاء وبالنظافة وبالفرحة وبالسعادة وبالسرور. كما يقولوا النظافة من الإيمان والوسخ من الشيطان، يعني قاع نعرفوها. دونك هنا هادو الشيفونات اللي نستعملهم يا البنات. عندي هادوك الاولين اللي وريتهم لكم، هادوك 3 الزرقاء والاورنج والفاغ، ينشفوا الروعه خاصه في البوطاجي. وعندي هادوما اللي جايين حنان هكا تاني بزاف هايلين ورخاص موان شاخ. المهم انا دايما نقول البيت النظيف يعني يساوي رمضان هنيء. يعني رمضان راح تعقبيه بالهنا كلش مخمل، ما تبقيش تقولي هذيك ماهيش هكا وهذيك، تنوضيه هانيه في راسك. ويساوي قلب مرتاح. على ديك الراحه قلبك مرتاح. ورمضانك يعني جزء هايل. رمضان حتعقبيه غير انك تنوضي الطيبي تغسلي غير هذوك الماء في الليل وعندك تشدي المصحف تاعك تقراي. ديك الراحه النفسيه هنا ماشي قلب مرتاح وماشي راحه نفسيه وماشي رمضان هانئ. وما كاح تنحي ضغطك كبير على نفسك. صدقيني كل يوم خدمي جزء صغير من بيتك رايحه تروح لك كركبه كبيره. انا خزنتي هنايا شوفوا الحوايج، شوفوا انا نحط في خزانتي غير واش نسحق. هذاك المصحف تاعي اللي يرافقني دائما في البيت، دائما نجبد نقرا منه صورتين جزء آية، يعني قد ما نقدر، خاصة في هذا الشهر الفضيل يا البنات، شهر شعبان. يعني يسموه شهر القراء، شهر الصيام، شهر ترفع فيه الأعمال. يعني شهر راه مرفوع فيه الأعمال بكثرة. يعني قد ما تقرأي القرآن راكي تدي حسنات وأعمال، قد ما تخدمي خير وحاجة ملاح راكي رايحة تدي أكبر حسنات ودعوات خير إن شاء الله. شوفوا يعني راح نعطيكم نصائح مهمة انكم تنظموا وقتكم وترتبوا الاولويات وما تضغطوش على رواحكم. هذا واش نقول لكم النصائح المهمة، وانتم ما شاء الله تكونوا راكو تفهموا فيا واش راني نقول لكم. حافظوا على الطاقة الإيجابية اللي عندكم، يعني خلوا دائما طاقة إيجابية فيكم، خلوا كل حاجة مرتبة. يعني قبل رمضان صدقوني راهو يعطيكم واحد الشعور بزاف هايل، يعني جميل جدا. وهكذا نكونوا نحضروا يعني دائما قبل دخول شهر الفضيل نحضروا روحنا يعني حاجة بحاجة من تنظيف وترتيب. وعطيت لكم نصائح جد مهمة وبزاف مفيدة لكم خاصة لصحتكم. إذا عجبكم الفيديو تاعي ما تنسوش ديروا لايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كامل جديد. ووصفاتي راح تلقاوها كامل في فيديو شورت في التيك توك والانستغرام. مالي غير نقولكم ادوتر فيديو مع روتين جديد. سلام.